السلام عليكم. برك حبيت نبارطاجي برك واحد الظاهرة، شغل هذوما زعما les chauffards كيما يقول لهم بالفرونسي، يسوقوا سياقة جنونية. دوكا جاز واحد يعني ماشي محتمة، جولف 2008، احم باباك، 2008 دوك شحال عندها؟ 18 سنة ولا ما نقز ملي راه. ما نكذبش عليك، انا واحد كيما هذا يدير accident والله ما نحبس عنده. زعما يتخيل شغل في فيلم يا اخو، سوق بلا عقل، سوق بالك يا اخو، انت حاب تموت تموت وحدك. شوف كاش جبل ولا واعطيها من تما. شي زعما شغل فهمت، يكذب عليك باش تقول لي jeune ولا زعما jeune، ما كاش منها. صح jeune، ما باليش دير، معليش تكون طريق خالية ولا زعما مضيقه، زعما يخيط هذا هو يتخيل ما يشوفوا فيه الناس. راك ودي واحد ما على بالو به، تموت كي الكبش هكذايا، واحد ما على بالو به. ما نكذبش عليك، واحد كيما هذا ما نحبسلوش، مجرم مجرم. même العلماء فتاو عليهم هادو اللي يديروا في السياقه هادو الخطيره. زعما كيف تقتل روح؟ كيف واش انت ارتون سينا؟ ارتون سينا مات البرازيليا، شوماخر انت ما تجياش. ما عندناش حنا les circuits في l'Algérie، فقراء، ريح tranquille. 2008 مهريه كاع، واش même جديده، même 2025، ومن بعد تنقز على الغاشي. ولا الكواب هادو تاع الموطوات هادو زعما جات في الوسط يصونيو زعما cortège على العام، طين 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 طين. يا اخي كوافا، يا اخي سوق كيما l'Europe، ضرب دوره l'Europe، شوف كيفاش يسوقوا. راح تجيب الحضارة وارواح، ما قلت لك تجيب الفساد وارواح. راح شوف الرجالة كيفاش تسوق، تصوني زعما وتضيق له كيما الريح ما نجبدش. جايحين كوافا، عباك متخلفين حنا واحد 300 سنة ولا ما على باليش. خلاص يا حبيبي، heureusement مازال كاين رجاله في البلاد هادية. سوق normal بركة ما تجيح يا اخي، بغل يا اخي. سمحوا لي على كل حال، الله العظيم والله راه جياح تلاقي يعني ها شوف يجري pour rien. هذا لو كان دوك يحبسوا les gendarmes ولا مديباسي ويروح ينافيغي على معرفه، ها ينافيغي، ومن بعد يقول لك البلاد هذه حقارين. يا احنا شعب مريض، قسما بالله غير مريض، العصا لمن عصا، قسما بالله غير العصا لمن عصا. هادي اش نهضروا واش نحكيو. المهم سمحوا لنا ولا عطلنا عليكم وربي يغفر لنا ولا غلطنا وخلاص. هذا ما كان نظام كاع ما كاش كيما شوف، والشعب تاعنا صعيب، ما كاش مبرهش، ماشي شايف الخير، اقسم بالله ماشي شايف، مبرهش مبرهش. عندنا برك حاجة مليحه، كي طيح راح تموت شغل يعاونوك الناس، ما يخلوكش تموت. هذه معروفين les Algériens. ماشي منظم الشعب تاعنا، كنا ننظموا حنا نطرطقوا الدعوه. السلام عليكم.